بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أفضل خلق الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أسأل الله العلي العظيم المنان الكريم الرحمن الرحيم العفو الغفور أن يصلح نيتي ونواياكم وذريتي وذراريكم وذراريكن. اللهم يا ربي يا كريم يا ربي يا عليم أرحم الراحمين أكرم الأكرمين، لا إله إلا أنت، أنت الواحد الأحد الفرد الصمد، لا إله إلا أنت، يا من عنت لك الوجوه وخشعت لك الأصوات، يا من أعطيت كل شيء، يا ودود يا حنان يا منان يا أرحم الراحمين. اغفر لوالدي ووالديكم ووالديكن. اللهم اغفر لهم، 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 اللهم اغفر لهم وارحمهم وتولهم. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم أعني وإياكم وإياكن على برهم أحياء كانوا أو أمواتا. اللهم أصلح الأمة واكشف الغمة وانصر الأمة واجعلني وإياكم سببا في ذلك. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كعادتي مع هذا المخيم المبارك، يعني أتصيد أي يوم أنا فيه وأسعد به، فغفر الله لصاحبه وأبنائه وأعطاهم ربي العمر الطويل والعمل المتقبل، ويسر الله أمورهم وشرح الله صدورهم وأعلى الله ذكرهم. كما أني أتشرف أن تكون عمتي وأعز الناس عندي من بين الحضور في هذا المبارك، فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتولاها ويسر أمرها ويشرح صدرها ويعلي ذكرها ويصلح أبنائها ويتولاها بطاعة، ويعطيها من الدنيا حتى ترضى، ويعطيها من الآخرة حتى يرضى عليها رضاء لا سخط بعده. كما أني أحييكم جميعا، وأنا يعني أستحي وأخجل إذا جئت هذه الخيمة المباركة وهذا المكان المبارك، لكني اليوم سأتكلم معكم في حديث مهم وحديث من القلب إلى القلب في صورة من صور القرآن. أنا أسميها صورة قلبية لا يعمل العقل فيها، صورة تقرأ بالقلب مباشرة، من القلب إلى القلب، صورة يهملها كثير من الناس. سأبدأ ب5 آيات منها ثم أرى كم نأخذ، فإن زاد الوقت أو نقصنا أو زودنا سنرى ماذا الله سبحانه وتعالى يعيننا عليه. يقول ربي سبحانه وتعالى: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت. عجيبة هذه الآية. أبو ذر رضي الله عنه سأل محمد صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ما أول بيت بني؟ قال صلى الله عليه وسلم: بيت الله الحرام. قال: ثم أي؟ رحمك الله أبا ذر، لأنها رد على مشكلة من المشاكل الموجودة الآن، ولو فهمنا هذا الحديث لأرحنا وارتحنا. فقال أبو ذر: ثم أي يا رسول الله؟ قال: بيت المقدس. ثم سأل سؤالا مهما. قبل أن أقول الجواب حق الرسول صلى الله عليه وسلم، من بنى بيت المقدس؟ ها؟ اثبتوا يا من بنى بيت المقدس؟
من بنى بيت المقدس؟ سليمان. هذه كذبة كذبها اليهود فصدقها المسلمون. كذب اليهود، قالوا أن من بنى بيت المقدس سليمان، فلذا بيت المقدس وكل ما فيه لليهود، وكذبوا. قال أبو ذر: وكم بينهما؟ قال 40 عاما، وما بين إبراهيم وسليمان 2000 سنة، فلا يمكن أن يكون سليمان بنى بيت المقدس. إذن من بناه؟ إبراهيم عليه السلام، بعد أن بنى البيت الحرام بنى بيت المقدس. إذن بيت المقدس لمن؟ لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. ليش؟ لأن نحن ورثة إبراهيم عليه السلام، وما لليهود في هذا البيت شيء، إلا أن سليمان عليه السلام ايش سوى في البيت؟ جدده. إذن مهم جدا لو ما نخرج من هذه المحاضرة إلا بهذه القاعدة، أن اليهود ليس لهم دعوة بالقدس ولا لهم في أي شيء. كل اللي فيها أن سليمان حكمها فجلسوا فيها ثم ادعوا أنها لهم، وهي في الأصل ليست لهم. وخرج سليمان ومات سليمان عليه السلام، ثم انقضت دولتهم وطردوا كعهدهم، ثم ادعوا أنهم سيرجعون إلى عرشهم الأول وملكهم الأول وملك سليمان. أيضا الحقيقة الثانية أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: استمتعوا بهذا البيت فقد هدم مرتين. وماذا سيحصل في الثالثة؟ استمتعوا بهذا البيت فإنه هدم مرتين. وفي الثالثة ماذا سيحدث؟ سيرفع، وسيرفع في الثالثة. كيف الاستمتاع به؟ الاستمتاع به بالصلاة والصيام والحج والعمرة والاعتكاف، وهذا أمر مهم جدا. أيضا سؤال: من الذي بنى أول من بنى مسجد الخيف؟ ملك عبد العزيز ولا محمد بن سعود الكبير وإلا ليس الاثنين، ولا محمد بن عبد العزيز محمد بن سعود بناه وجدده عبد العزيز الملك عبد العزيز على هذا التجديد، أو كل ما ذكر خطأ؟ يعني أنا أقول كلام مو كويس؟ إذا من بناه مسجد الخيف؟ من بناه؟ إبراهيم عليه السلام بنى مسجد الخيف، وقال صلى الله عليه وسلم: صلى في مسجد الخيف 70 نبيا كأني أرى موسى وعليه قطيفة حمراء مر بالروحاء على إبل شنوءة. مر وصلى بالبيت بهذا، صلوا، ويقول: رأيت كأني أرى إدريس وأيوب وكلهم صلوا في هذا المسجد العظيم. إذن كم منكم 600 صلى في مسجد الخيف هالمرة لو ركعتين؟ والله أنتم جماعة مباركة،
أنا كل اللي حواليه سألتهم واحد، فمن السنة أن تصلي فيه على الأقل فرض أو ركعتين. يعني وأنت رايح الجمرات ولا جاي من الجمرات مر عليه وصلي في ركعة. فصلى فيه 70 نبيا. ماذا نستفيد من هذا؟ أن صلى فيه 70 نبيا وحج 70 نبيا. ما الذي نستفيده؟ غفر الله لك وأعطاك من الدنيا حتى ترضى، وجعل آيات ربي آيات بينات في صدرك، ثم نظر إليك الآن فغفر لك ذنبك ويسر الله لك أمرك وشرح لك صدرك وأعطاك من الدنيا حتى ترضى، وأعطاك من الآخرة حتى يرضى عليك. ومن قال ومن سمع ومن أمن ومن لم يؤمن. إذن نعم، في سورة آل عمران إن الدين عند الله الإسلام. إذا قالت بني يهود أن دينهم صح، نقول هل أنبياؤكم كل الغريبة أن كل أنبياء بني إسرائيل حجوا؟ يعني لو قالت النصارى لا، ما عندنا نص أن عيسى عليه السلام قد حج أو لم يحج، لكن عندهم دليل أنه سيصلي بنا صلاتنا التي نصليها الآن. لكن بني يهود إذا قالت نقول لهم إن الدين عند الله الإسلام وإن رسلكم كلهم حجوا. نأخذ الآية الثانية وهي آية عظيمة، يقول ربي فيها: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين. محمد صلى الله عليه وسلم، آدم، نوح، إبراهيم، ليس من هؤلاء أبدا. كل ما ذكر خطأ. خطئني بعد ثانية. أيوه أبوي انتبه، الشغل كده ما يصح. من تختارون؟ هاجر ايش دخلها عليها السلام. إذن أول من حج هذا الحج من؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم. أول من حج هذا الحج عندما أكمل إبراهيم البيت فعلم بحسه أن لابد أن يكون لهذا، ربي ما أمر أن يبنى إلا لابد أن يكون له هدف، فقال ربي أرني المناسك. سأل ربه أن يريه المناسك، فأنزل جبريل له وطاف به في البيت 7، ثم طاف به بين الصفا والمروة 7، فسابقه واحد. من اللي سابقه؟ من اللي سابقه؟ شبله شيطان. من الذي سابق إبراهيم في المسعى؟ إسماعيل. هاي شباب، هاجر. أسأل الله أن يرفع لك قدرك، ييسر لك أمرك، يشرح لك صدرك، يعلي لك ذكرك، يعطيك من الدنيا حتى ترضى، ويعطيك من الآخرة حتى يرضى عليك، وترى بابتسامتك العريضة هذه وجهه سبحانه وتعالى فتبتسم حتى ترضى. نعم، الشيطان سابق إبراهيم عليه السلام. وش صار في الحدث؟ سابق في المسعى.
فماذا حصل؟ هذه لي وش اللي صار؟ فسبقه إبراهيم. هذا دليل على إيش؟ أن هذه الأمة منتصرة على الشيطان داحرة له. يريد الله سبحانه وتعالى أن يرفع معنويتي ومعنويتكم. الشيطان بما عنده من قوة، لكن إبراهيم سبقه. فمن هو على ملة إبراهيم على سنة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم سيسبقه. ليش؟ المهم خرج من المسعى فدخل به وين؟ من هنا عند الجمرة الكبرى، فجاءه الشيطان يريد أن يرجعه، ما يريد أن يكمل المال. بعض الناس يقولون عشان يوم جاي يذبح ابنه. هذا ليس صحيح، وهذا من الإسرائيليات ليست صحيحة. إنما هو جاء سيوقف من عمل أعظم من الحج، يريد أن يمنع من الحج. فلما جاء قال له جبريل ارجمه ب7 حصيات، فرجمه فذهب. فجاء عند الوسطى بعد 20 متر. وين نو أكيد الدنيا ذي يتركها. أكيد الوزارة بكبرها، لا روح الوزارة أم محمد معليش. بس لا تطول عندهم، هاتهم وتعالى. يقول شوف الأخ المصري ذكي، يقول ما تخمناش، جيبهم وتعالى. إذن فرجمه ب7 حصيات ثانية وذهب. فجاءه بالثالثة فقال له جبريل ارجمه ب7 ثالثة، فرجمه. ماذا نستفيد من هذا؟ ايوه، ان الشيطان ما يزال بابن آدم. لذا يقول ربي في سورة الأعراف لأقعدن لهم صراطك المستقيم ولآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم. لو عيل يبغى منك حاجة حتلاقيه ينقز لك من قدام ومن وراء، وبابا أعطيني، يبا عطني، يبا أبدأ تكفى عشان شوي من هنا، فيدوشك تروح تطلع 10 ريالات تقول خذها يا أخوي روح. فهذا الشيطان يجيك يمينك شمالك حط إلى ما تتبعه. فكأن الرسالة لي ولكم انتبهوا من الشيطان. إذا كان إبراهيم عليه السلام حاول فيه 3 ومعه جبريل، فكيف بي وبكم؟ فلا تستسلموا حتى لو أضعفكم، عليكم بالعلاج، وسأقول لكم العلاج في هذه الكلمة. أيضا في الحج في هذه الصورة العظيمة أخذه من منى وداه لمزدلفة، أراه مزدلفة وأراه ماذا في مزدلفة، ثم أخذه إلى عرفات فقال له أعرفت هذه عرفات؟ أعرفت؟ قال نعم. ثم قال هذه هي المناسك. فحجها إبراهيم أول من حج هذا البيت، ثم حجه إسماعيل، ثم حجه الأنبياء من بعده إسحاق وأبناؤه كلهم
إلى موسى. لم يذكر الرسول صلى الله عليه وسلم عن عيسى شيء، لكن 70 نبيا من بني إسرائيل حجوا. ماذا يعني هذا؟ يعني أن الدين واحد، وأننا أن يهود يا أنها تقول يا تتبعنا وتهتدي. ولذا لما ابن حبر الأحبار سأل أباه لما راح يكشف على محمد صلى الله عليه وسلم فلقى خاتم النبوة، قال أهو هو؟ قال هو هو. قال أنا أتبعه؟ قال الحرب الحرب. قال الحرب الحرب، ما نتبعه. لذا قال ربي لن ترضى عنك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم. إذن هذا كله هي في الآية الثانية. الآية الثالثة وهي آية عظيمة يقول ربي فيها ليشهدوا منافع لهم. شوفوا هذا السطر ما كمل سطر، ليشهدوا منافع لهم. ما هي هذه المنافع؟ اختلف العلماء فيها، لكني سأتكلم اليوم عن جزء من جزء من جزء في جزء من جزء من هذه المنافع، وهو عن حديث عظيم أظنه معلق هنا ولا هنا، هذا واحد هنا. المهم قال صلى الله، وهذا الحديث معلق في أغلب الحملات، لكن اليوم نريد أن نعلق وين؟ في صدورنا، ننقشه نقشة. يقول صلى الله عليه وسلم من حج ولم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. هذا الإيجاز، أي علم أي كلام له إيجاز وله إيش؟ له إيش؟ خليك معي تكفى لا تنام. له إيش؟ له تفصيل. إذن ما هو التفصيل؟ اسمعوا التفصيل من محمد صلى الله عليه وسلم. يقول محمد صلى الله عليه وسلم ما رفع الحاج قدما إلا كتب له بها حسنة ومحي عنه بها خطيئة. بيجي واحد يقول لي يا دكتور لو علمتني من قبل كان جيت أمشي من بيتنا أخذ الأجر، ضيعت أنا ركبت السيارة ولا ركبت الطيارة وضيعت الهرجة. عشان كذا قال ربي في الأول رجالا قبل وعلى كل ضامر. نقول له لا، الرسول صلى الله عليه وسلم الذي أرسله ربي لي ولك رحمة للعالمين قد أجاب عن هذا فقال وما رفع جمل خفة إلا كتب لصاحبه حسنة ومحي عن صاحبه سيئة أو خطيئة. بيقول لي واحد أنا جاي بالسيارة، بيجي الثاني يقول أنا جاي بالطيارة. نقول له احسب المسافة، الجمل يأخذ كم من جدة إلى مكة ذهابا وأيابا، وفي مكة يمشي، واحسب كم رفع خفة من مرة، واحسب الحسنات واعطي السيئات واشيل السيئات. لذا الواحد اللي جاي من سيبيريا مو زي واحد جاي من القاهرة، او واحد جاي من سيبيريا مو زي واحد جاي من جدة او من الرياض، الاجر يختلف. يقول صلى الله عليه وسلم وما زلنا في التفصيل، وما رفع الحاج قدما في الطواف إلا كتب له بها حسنة ومحي عنه بها خطيئة. واستلام الركنين يمحو الخطايا. كم مرة
محيت خطاياك ونبوك في آخر طواف طفته. ما تعرف حساب قل لي عشان تريحني بس كم هو قاعد يحسبها. 14 2 في 7 عندنا ركنين، 2 في 7 14، 7 زائد 7 14، افتح قوس 7 4 زائد 3 صك القوس زائد 4 زائد 3 صك القوس يصير 14. هذا الرياضيات السنة ثالثة ابتدائي أدرس ولدي عبد الرحمن الله يحفظه. استلام الركنين حري بي وبك أن نجتهد أن نستلمها، ما قدرنا تستلمها بيدك وتقبل يدك، ما قدرت بعصاك وتقبل عصاك، ما قدرت بنيتك لليماني وبيدك للركن الأسود، لأن اليماني ليس فيه تأشير، فيه نية. إذن شيء عظيم أن تمحى خطاياك 14 مرة. فيه كنز تهمله كثير من الناس بين الصفا بين الركنين. وش هذا الكنز؟ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. من منكم أو منا نحن الحاضرين بكى عنده؟ في هذا الحج آخر طواف رجل مسن يمكن عمره 70 ومع واحد 72 73 ومعهم شاب يعني يحاول يدعمهم. من أول ما دخلوا الركن اليماني إذا هم يبكون بكاء شديدا. ما هذا؟ وش القضية؟ لماذا هذا البكاء؟ ليش يبكون؟ وبعض الناس ربنا آتنا في الدنيا حسنة. ألو أنا في الشوط الرابع. إيه تعال معليش. وفي الآخرة حسنة. نعم الغداء إذا خلصنا الطواف. صارت قضية لعبة. إذن ما الذي خلاه يبكي هذا الرجل أو الرجلين؟ ها؟ نهاية عمره ولا نهاية الطواف؟ نهاية الطواف نهاية العمرة. تشبيه واحد لكل شيء بداية ونهاية. يا ابوي أنا قلنا لك الحساب أنت ما تعرفه. أي نهاية؟ تو في أول شوط. نهاية كل شوط هي نهاية. أصلحها. عقب إيش؟ ما تنفع. إذن 7 مرات يبكي هذا الرجل. ليش؟ أعطيكم القصة من الرسول صلى الله عليه وسلم ثم قصة من جدة ثم أقول لكم ما معنى هذا الدعاء. ويا أخواني وأخواتي لو أنا وأنتم ما خرجنا من هذا الحج إلا بهذا الدعاء قبل لنا لكفانا. ولكن للأسف هذا الدعاء في رمضان إذا سمعناه من الإمام يقنت قلنا خلاص إن شاء الله بينتهي. علامة إيش؟ النهاية بينتهي القنوت خلاص. نعم. ونقوله في آخر التحيات وكثير من أئمة المساجد ما يعطينا فرصة نقوله لأن يسلم بسرعة. ويقول أبو هريرة لم يدعو رسول الله دعاء إلا دعا به. إذن في شيء عجيب هذا الدعاء. اسمعوا القصة. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم الرسول صلى الله عليه وسلم دخل على صحابي وقد أصيب بمرض عجيب فأصبح كالفرخ، يعني جلد على عظم. فقال له ما بك؟
قال سألت الله أن يأخذ حقه مني في الدنيا. قال ما لا تستطيعه، يعني ما تستطيع على هذا. ألا قلت ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، فشفي الصحابي وردت عليه حاله. في جدة من 5 سنين ألقيت كلمة في مسجد المساجد، فجاءني رجل قال أنا من 35 سنة يا دكتور قلت لربي، سألت ربي أن يأخذ حقه مني في الدنيا. قلت ليش؟ ربي رحمن رحيم. قلت طيب والنتيجة؟ قال يا دكتور أتزوج المرأة وأحبها حبا شديدا ويأتيني منها ولد ولدين 3 وأنمي التجارة تكون عظيمة فتموت زوجتي ويموت أولادي وتخسر تجارتي. 3 زوجات ماتن و14 ولد وبنت ماتوا، وأنا الآن فقير ليس لي أحد، ويأتيني من الأمراض ما يأتيني لا أجد له علاجا. تعبت، ايش أسوي؟ ما كنت أعلم أن هذه علاج له ولا كان ذكرتها له. قلت له استغفر وتب لعل الله يتوب عليك. فلذا يا أخوان لا تتمنى شرا أبدا، ولا تتمنى نصف الخير. بعض الناس يقول يا راجل 5000 ريال كويسة، لا أبي ملايين، لأني أسأل الله عظيم وهو العظيم. ما الذي أعمله بين الركنين وأنا أقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار؟ إيش رأيكم؟ كيف أدعو بهذا الدعاء؟ شباب ترى في مكان هنا، عدوا هنا، تعالوا هنا، ها يا أخوان. بس إزاي؟ أنا إذا طبعا شفت المصري أو كلمت المصري أقلب مصري، معلش، لأني ربوني المصريين وأدبوني وتعلمت عندهم، فلذا لا إراديا أقلب مصري. كيف أدعو؟ كيف أستغل هذا الدعاء؟ إزاي على وزن المصريين؟ ربنا آتنا في الدنيا حسنة، افتح قوس، عاوز من الدنيا ايه؟ تبغى من الدنيا ايش؟ أهم طلب عندك في الدنيا ايه؟ مغفرة ما بعد متنا، نبغى شيء في الدنيا. لا لازم تحدد. هذه دعوة أعظم رزق ترزق إياه في الدنيا وش هو؟ من اللي قال عمل الصالح؟ أسأل الله سبحانه وتعالى أن يشغلك بطاعة لم يعملها أحد من خلقه في هذا الزمان، ويقبلها منك ويرفعك بها درجات علا، ومن قال ومن سمع ومن أمن ومن لم يؤمن. نعم، أهم شيء عندي، أهم رزق أرزق إياه في الدنيا أن أصلي على بصيرة، أن أعبد الله على بصيرة، أصوم أصلي. أتذكر إيش؟ أول ما أتذكر الصلوات الخمس في المسجد ولا عندي خف. إذا عندي دقشة أقول يا رب تكفى صلاة الفجر أو أي صلاة.
إذا قيام الليل عندي مرتبك أسأل الله قيام الليل. المهم لابد أني أعلم وين أنا نقطة ضعفي. صيام، حج، صدقة، زكاة، كل هذه أخلصها. بعد هذا كله وشو؟ الصحة العامة، صحة بدن، لأن إذا ما عندك صحة لن تستمتع بالزوجة الصالحة. إذن والزوجة الصالحة بعدها، وبعدها إيش؟ الذرية الصالحة، وبعدها المال العظيم، وبعدها العلم النافع، وبعدها ليش تموتنا الله يهديك؟ احنا بنعيش. لا تونا احنا في الدنيا لسه شيء مهم. لن ينفعني العلم والمال إلا إذا سويته. علة الأمة الآن قد يكون عندها مال، قد يكون عندها شوي علم، وإن كان المال والعلم قليل بالنسبة للأمم الثانية، لكن يعني عندها، لكن عندنا مشكلة مو موجودة إلا النادر، والنادر لا حكم له. كأمة ليست موجودة عندنا، لكن قد تكون كأفراد موجودة. ما هو هذا الشيء؟ العدل. العدل إذا جاء عند أمة رفعها حتى عند الكافرة. الأمم الكافرة قامت بالعدل وسقطت بالظلم. انظر إلى بريطانيا. بريطانيا سادت الأمة كلها بالعدل. لما بدأوا يظلمون في الهند ويقتلونهم، بدأوا يظلمون في أفريقيا ويقتلونهم، ذهبوا. ولأن عندهم عدل، بقي في بلدهم عدل عظيم، وقفوا على رجليهم. ولا كانوا انضربوا زي مين؟ زي اسبانيا وزي الباقيين وزي اليونان وزي، لأن ما عندهم شيء. لكن العدل عندهم، من يطأ قدم بلدهم فعنده العدل. إذن نحتاج إلى العدل. إذن أسأل ربي العدل. سكيت القوس. وفي الآخرة حسنة. إيش أهم شيء عندي في الآخرة؟ وشو؟ أسأل الله العلي العظيم المنان الكريم الرحمن الرحيم العفو الغفور أن يرضى عليك رضا لا يسخط عليك بعده أبدا، وأن ينظر إليك نظرة لا تذنب بعدها أبدا. نعم، آمين آمين آمين. ومن قال ومن سمع، ومن سمع وأمن، ومن سمع ولم يؤمن. نعم، يقول الله سبحانه وتعالى في سورة التوبة: أعد الله للمؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر من هذا كله. جميل. إذن أريد رضوان الله، الفردوس الأعلى، مش الجنة، الفردوس الأعلى، النظر إلى وجهه الكريم، مصاحبة الحبيب صلى الله عليه وسلم، أن يكون أمي وأبوي وزوجتي وعيالي وأخواني وأخواتي وأعمامي وعماتي وأخوالي وخالاتي ومن أحب ومن له فضل علي كلهم معي. 6. خلاص قلنا قبلها. أن يكون قبري، طبعا الحور العين، وأن يكون قبري روضة من رياض الجنة. طيب، وقنا عذاب النار. من يقول لي ادخل عليك الشيطان، نمت، نعست؟ طيب قل لي، إذا قلت وقنا عذاب النار، وش أنت من وين؟ جدة؟ من عدن جاي مباشرة.
أسأل الله أن يعز عدن بلا إله إلا الله والسنة، وينزع ما بها من فتنة، ويجمع بينهم على كلمة لا إله إلا الله، ويختار لكم صالحا فالحا تقيا نقيا غنيا، ويعز به اليمن ويعز به بلاد المسلمين. اللهم آمين اللهم آمين. نعم، في عدن، وانت تقول هذه ايش تذكر في عدن؟ أعوذ بالله. طيب، لكن لا، خلنا في عدن الموجودة هذه. هذا خوفنا، خلنا من نرجع في القاهرة. في القاهرة تذكر ايش وانت تقول وقنا عذاب النار؟ في جدة وش تذكر؟ خباز التميس، وتذكر لبنة وزعرة وزعتر، فطائر لبنة وزعتر. ليش؟ تذكر ذاك الرجال اللي عند الفرن عنده فوطتين ويمسح، أول ما يمسح بالثانية يجيب الأولى يجيب الثانية. وتذكر النار العظيمة حقته، وتعرف أن هذه النار هي شرارة من جهنم غمست في البحر 70 مرة عشان تبرد. إذن ماذا أحتاج أنا وأنا أتذكر هذه؟ وقنا عذاب النار، أشوفها قدامي وأعرف أنها شرارة من شرار جهنم. وش أسوي؟ إن قدرت أدمع دمعة كان بها، ما قدرت أتباكى. لكن وأنا أطلع وقنا عذاب النار أطلعها من وين؟ من حلقي، من آخر صدري، من هنا أحس به ويطالعه عشان أقول ربي وقنا عذاب النار. ها؟ العين لا تطلع منها العين، العين تطلع، الدمعة لا تطلع من العين، من القلب. حزن القلب طلعت العين، وهذه مهمة جدا لازم ننتبه لها. لذا الرسول صلى الله عليه وسلم يقول القلب يحزن والعين تدمع. إذن هذا كم بياخذ مني؟ هل قلت فتح قوسين واتذكر نار الفرن، كم ياخذ مني وقت؟ ها؟ هذا إذا كنت محضر ما تريد، إذا كنت عارف وش تبي. فهمت؟ إذا كنت عارف وش تبي. يعني واحد داخل امتحان ومذاكر، مذاكرة محترمة، فيحل بسرعة. الوقت 1.5 ساعة إلا ربع أعطاهم الورقة. واحد ثاني يقول يا أخي الوقت ما يكفي، يا أخي شلون يعطونا في الرياضيات 1.5 ساعة؟ طيب وذاك ليش كفاه 1 ساعة إلا ربع؟ لأنه أصلا ما عنده شيء يحطه. فبسرعة إذا جهز نفسك إيش تبغى قبل أن تدخل. لذا الرجال الكبير السن من أول ما دخل الركن اليماني أعطى. تخيل 7 مرات وأن تسأل ربك هذا الدعاء ومن قلبك في طواف واحد، ألن يعطيك إياه ويقيك النار؟ بلى والله. لكن المشكلة أننا لا نعطي كل ذي حق حقه. لا بد من استحضار القلب. ولو أنا وأنتم خرجنا من هذا الحج بهذا الدعاء كفانا، خذنا خيري الدنيا والآخرة ووقينا النار، محصلة لكل ما يحتاجه ابن آدم. وفي زيادة إيش؟ حسن ظن بالله. يعني حسن الظن في الله إيش؟
متى تكون أنت محسن الظن بالله؟ إذا كانت معنوياتك مرتفعة. المحبط ما عنده حسن ظن بالله. تقول له اطلب الدنيا، يقول ما بالدنيا، الدنيا وشبيبها، يا ليتني اموت وارتاح. إذن هذا لم يحسن الظن بالله. وركعتي الطواف ما فيهما، يقول صلى الله عليه وسلم: وركعتي الطواف تعدل عند الله 70 كعتق رقبة من بني إسماعيل. الله يغفر لي ولك ووالدينا ووالديك. إذن وركعتي الطواف تعدل عند الله كعتق رقبة من بني إسماعيل. والسعي بين الصفا والمروة ماذا يعدل؟ ايش رايكم؟ عتق 70 رقبة، كل رقبة تعتق بها من النار. طيب هذه واحدة، 69 وين تروح؟ تروح احتياطي لك على شكل نور، وسنتكلم عن هذا النور. ماذا أخذتم البارحة أو أمس في عرفات؟ وش أعظم شيء في عرفات أخذتوه البارح؟ ها؟ لا، أعظم المغفرة، أعظم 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 أعظم. لا، رضا الله هذا في الآخرة، خلينا في الدنيا. أعظم أعظم. ما نظرنا حنا، ودنا ننظر بس ما نظرنا. نعم، أسأل الله العلي العظيم المنان الكريم أن ينزل عنك كل علة وزلة، وأن يعطيك من الخير حتى ترضى، وأن يرضيك ثم يرضيك، وبعد أن يرضيك يرضيك ويرضى عنك. نعم، ومن قال ومن سمع وأمن ومن لم يؤمن، آمين آمين آمين. نعم، نزول الرب. أتظنون أن ربي لا إله إلا هو نزوله شيء بسيط؟ ما ينزل إلا لأمر جلل. لكن لماذا ينزل؟ ليباهي بنا الملائكة. لماذا يباهي بنا الملائكة؟ وش دخل الملائكة الموضوع؟ جعل الله آيات ربي لا إله إلا هو آيات بينات في صدرك، وجعلك ترجمان القرآن في هذا الزمان، ومن قال ومن أمن ومن سمع ولم يؤمن. نعم، الملائكة عندما خلق الله بني آدم قال: أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. كأن ربي يقول: هؤلاء اللي قلت عليهم كذا انظروهم جاءوني شعثا غبرا. ثم يخاطبكم بماذا؟ يا عبادي لو كانت ذنوبكم كعدد حبات الرمل، أو كعدد زبد البحر، أو كعدد قطر المطر لغفرتها لكم ولا أبالي. لكن ليش قال زبد البحر وحبات الرمل وعدد قطرات المطر؟ أنت من فين؟ من مصر. وانت يبقى كلكم واحد. طيب أنت تفهم إيه؟ تفهمه في الرمل، لكن بتاع عدن يفهم في البحر، في زبد البحر. اللي جاي من أندونيسيا يفهم في إيه؟ في المطر. ما يبغى واحد يقعد يسأل. هذه للرجال وهذه للحريم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. طيب شنو نعطي النساء من هنا؟ أي طيب. إذن
انتم اللي بيجاوب يبي دعاء ولا جوائز؟ ليش؟ ليش؟ اصبر. ليش؟ ليش؟ تونا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. خذ يعني الدرس نسيتوه على طول. تونا قايل ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، هذا حق الدنيا والآخرة سيدنا ربنا. إذن ماذا لنا في عرفة؟ ربي سبحانه وتعالى إذن ماذا لنا زيادة عن ذلك؟ غفرت ذنوبنا. لنا شيء مهم. شفتوا هذا صاحبنا خالي هذا؟ انظروا له، كل واحد ينظر له. لو المصور يصور حطه عليه، بس نايم المصور قاعد يكلم مثل اللي يكلم في العرفات. خالي هذا أنا وياه نادمين ندم على عمل عملناه، عمل يعني كل ما تذكره وتذكرته أبكي ويبكي هو، بل نعض أصابعنا ندما. من يقول لي وش هذا العمل؟ وعلى معلوماتكم لم يجيب على هذا السؤال أحد في كل المخيمات، لا السنة هذه ولا اللي قبلها. بالعكس أنا محسن الظن، وأنا وياه محسن الظن بيغفر لنا ربي. لا شيء، ما زال هو وأنا إلى الآن وإلى أن نموت نادمين عليه. الوقت نستغفر ونتوب، بس لا ما طال الوقت يعني. بالعكس. ها؟ الزواج ايش؟ انا وياه شياب نتزوج. ايش زواجه انت وجهك؟ بعدين عمتي موجوده تقول له محمد ورطنا انت. ها يا اخوان ايش؟ رفع الله لك قدرك، يسر الله لك أمرك، شرح الله صدرك، جعل برك بوالديك سببا في دخولك الفردوس الأعلى. نعم أنا وإياه نبكي من تقصيرنا مع أمنا، صح؟ ما ودك ترجع أمك؟ حية. أنا قلت في بالي إنك معي كلنا ميت أمهات، أثرك أصغر مني. وأبوك؟ أجل هذا. أخواني عجيب، تندم ندما عظيما على ضياع وقتك في عدم برك لأمك. بر الأم ليس بمزاج، بر الأم عبادة عظيمة. الأم أم. كيف أبر أمي؟ كيف أبر أمي؟ كيف أبر أمي؟ حية طبعا، بالذل لها. لن أبر أمي إلا بالتذلل لها. لذا قال اخفض لهما جناح الذل من الرحمة. ولذا قال الرسول صلى الله عليه وسلم الزم رجلها، ما قال الزم رأسها. تجلس تحت رجليها لأن الجنة هناك. كيف الواحد يعق أمه أو أبوه؟ ما هي أدوات العقوق؟ 3. 1 اللسان، 2 النظر، 3 اليد، ولا تنهرهما. يعني إذا أمي تأنبني أو لها وجهة نظر وأحط عيني بعينها عقيتها، لازم أحط عيني في جزمتها، في رجلها، لازم
ما أحاول أني أفتح فمي، ما قالته هي الصح. وإذا كان عندي وجهة نظر بعدين بعد 4 سنين، بعد 4 5 أيام، أسبوع، ممكن أفهمها، لكن أقول لها أنت ما تفهمين، أنت ما تدرين، الجيل تغير، حنا جيل وأنت جيل، أو أشر عليها بإشارة، هذا كله عقوق. إذن لو واحد أمه تبي تسافر قالت له يا ولدي بروح المدينة، وقال لا يمه أبوديك جدة، وغصبها وداها جدة، هذا بر؟ وليش وداها جدة؟ عشان زوجته تبغى جدة. فإذا البر ليس على المزاج. فلذا من تعظيمها وش قال الرسول صلى الله عليه وسلم؟ ابن عمر قال للرسول، قال له عمر بن الخطاب طلق زوجتك، قال أحبها، قال طلقها، قال يا عمر أحب زوجتي شلون أطلقها؟ فذهب ابن عمر يشتكي عمر عند الرسول صلى الله عليه وسلم، قال إن عمرا سألني أن أطلق زوجتي وأنا أحبها، قال أو طلقتها؟ قال لا، قال طلقها، تأخرت أنت. وقال لمعاذ لا تعق والديك وإن سالاك أن تخرج من مالك وأهلك، يعني لو قال أبوك هات فلوسك كلها وطلق حرمك طلق. ومن أول من سأل الطلاق من الأب أو الأم منهم؟ أتظن أن إبراهيم ظالم؟ ليش ربي أو الرسول صلى الله عليه وسلم